في مثل مشهور بيقول من السهل الوصول للقمة لكن من الصعب الحفاظ عليها، وده اللي حصل بالظبط مع الملك التاسع من ملوك يهوذا اللي تاريخه مذكور في ملوك التاني 14 واخبار الايام التاني 25، الملك أمصيا، وهو ابن الملك يؤاش اللي اتكلمنا عنه الحلقة اللي فاتت، وامه اسمها يهوعدان اللي اتسلم مهام الحكم وهو عمره 25 سنة بالنيابة عن ابوه لما كان مريض. لكن بعد اغتيال يؤاش قام أمصيا بقتل العبيد دول، وبصراحة ما قتلش ولاده زي ما بتقول الشريعة. وفي مرة قامت عليه حرب، راح استأجر 100,000 من جنود إسرائيل ودفع مبلغ محترم جدا علشان ينزلوا معاه الحرب. لكن ربنا بعت له وقال له لو سمحت ما تاخدش حد معاك، خليهم يرجعوا بلادهم. قال له طب والفلوس اللي دفعتها يا رجل الله؟ قال له الرب قادر يعوضك أضعاف أضعاف. وفعلا لما سمع الكلام وراح الحرب مع جنوده، بس هزم الأدوميين وكمان أخذ عاصمتهم. لكن للأسف الشديد وهو راجع بعد الانتصار العظيم ده غلط غلطة، خد إلهتهم وأصنامهم معاه. لكن حصل موقف مش كويس، إن الجنود اللي رجعهم إسرائيل خلوه في الحرب ونزلوا ونهبوا مدن يهوذا. حب يواجه ملك إسرائيل يهوآش ويعمل معاه حرب، لكن انهزم، وجه الملك يهوآش على أورشليم وهدم جزء من السور وسرق الخزاين وخد معاه بعض الرهائن إلى السامرة. وفي النهاية حصلت مؤامرة على أمصيا في أورشليم، راح هرب إلى لخيش واتقتل هناك بعد مدة حكم 29 سنة في أورشليم. يتقال عن أمه إنه عمل المستقيم في عين الرب بعد ذكر اسمها، مع معنى اسم أمه الرب راضي. وحقيقي زي ما قال الكتاب من يجد زوجة يجد خير وينال رضا من عند الرب. يهوعدان كانت اسم على مسمى، كانت أم تقية ومخلصة علمته الشريعة. لكن للأسف يسجل الكتاب المقدس عن أمصيا التغيير اللي حصل في نهاية حياته، حتى يقول الكتاب أما أمور أمصيا الأولى والأخيرة فما أبعد الفارق بين البداية والنهاية. في ناس تبتدي كويس وتنتهي أحلى، وفي ناس تبتدي كويس لكن للأسف تنتهي وحش زي اللي حصل مع الملك ده. تعالوا نشوف مع بعض في الوقت اللي جاي من حلقتنا بعض الأمور الأولى والأخيرة في حياة أمصيا، ألخص لكم بعض الأمور الحلوة والأمور الوحشة. أول حاجة في بداية حكمه في الأمور الكويسة إنه أدان الشر، قتل اللي قتل أبوه بس من غير ما ينتقم من ولادهم، سمع كلام ربنا لما قال له ما تاخدش الجنود معاك ومش مشكلة خسارة الفلوس، قبل الخسارة المادية والرب عوضه بعد كده. لكن الأمور الأخيرة اللي ما كانتش أفضل شيء اللي أدت لانحداره، أول حاجة لم ينزع المرتفعات فكان الشعب بيذبح هناك ويعبد. نمرة 2 لما رجع من الحرب وانتصر جاب آلهة الأدوميين معاه وعبدها. كمان لما ربنا بعت لنبي عشان يرجعه رفض كلامه وهدده بالقتل واتكلم تاني، وبسبب كبريائه راح يعمل حرب مع ملك إسرائيل وواجهه راجل لراجل، لكن للأسف الشديد انهزم وخسر الحرب واتقتل في النهاية واتدفن في مدينة داود. وزي ما تعودنا نعرف شوية دروس من حياة الملك عشان تكون عبرة لينا. أول حاجة حلو جدا لما نسمع كلام ربنا ونطيعه حتى لو كان في خسارة مادية، لأن ربنا قادر يعوضنا بطرق مختلفة والعجيب. كمان ساعات كتير الكبرياء بيعمي عينينا ويخلينا ما نشوفش الواقع فنقع في مشاكل أكبر منا. أرجوكم نحترز من الكبرياء. آخر حاجة أقولها لكم، يا ريت لما ربنا يبعت لنا توبيخ أو ضميرنا يكلمنا نسمع ونرجع بسرعة، لأن ده بيوفر علينا كتير من الخسائر الروحية في حياتنا. وإلى اللقاء مع ملك جديد وعبرة جديدة. الرب معكم.